السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرمونات الدواجن تثير ضجة في مصر ومسؤول يوضح. طبعا كلنا عارفين ان الدواجن في الفترة الأخيرة عاملة ضجة في مصر كبيرة جدا يعني، وخاصة الهرمونات بتاعتها اللي بيتقال دلوقتي ان هي بتاخد هرمونات وأدوية تسمين عشان خاطر تكبر في فترة قليلة جدا، بدل ما تقعد الدورة بتاعتها اللي هي الطبيعية اللي هي كانت بتقعد 5 6 شهور، دلوقتي بقى بتقعد 45 يوم. فتعال نشوف بقى التقرير بيقول ايه. بعدما ضجت وسائل التواصل الاجتماعي في مصر خلال الأيام الماضية بشأن استخدام هرمونات أو أدوية لتسمين الدواجن، خرج اتحاد منتجي الدواجن في البلاد عن صمته. طب ما كنا بنسأل يا جماعة، وكنا عايزين حد يطلع يقول الدواجن دي الدنيا بتاعتها ايه، الناس تاكلها ولا ما تاكلهاش، واطلعوا اعملوا مناظرة مع دكتور ضياء العوضي وشوفوا هو صح ولا غلط، عشان خاطر الناس كلها تبقى عارفة هي هتاكل ولا مش هتاكل. عامة حد يطلع ويقول أحسن من محدش يطلع خالص، عشان خاطر الناس تعرف الحقيقة. فقد أكد رئيس الاتحاد المهندس محمود العناني مساء أمس السبت أن هذه المزاعم لا أساس لها من الصحة، واصفا إياها بأنها شائعات غير علمية. يعني يا جماعة المسؤول بيقول لكم الكلام اللي بيطلع على الفراخ اللي هي بتاخد هرمونات وأدوية تسمين عشان تكبر بسرعة، الكلام ده مش حقيقي وملوش أي علاقة من الصحة. تمام. كما أوضح العناني خلال مداخلة هاتفية في برنامج تلفزيوني أن صناعة الدواجن تعتمد على التحسين الوراثي وتطوير نظم التربية والتغذية، ما يفسر زيادة معدلات النمو. يعني هو بيفسر إن النمو الكتير اللي بيحصل في مصر وعدد الفراخ الكتيرة جدا، وإن احنا دلوقتي عندنا اكتفاء ذاتي من الفراخ، ودلوقتي ممكن إن احنا نصدرها بره، يا جماعة مش بسبب الهرمونات زي ما الناس متخيلة ومفكرة. كذلك بين أن جسم الطائر ينتج هرمونات طبيعية كافية، وأن إضافة هرمونات خارجية غير ممكنة عمليا أو اقتصاديا. تمام، خلينا مع التقرير نشوف عايز يقول لنا إيه. وأشار إلى أن الدواجن تخضع لبرامج تحصين دورية وفق معايير صحية ورقابية صارمة لضمان سلامة المنتج. يعني برضه بيقول لنا إن المزارع كلها دلوقتي بتخضع لبرامج تحصين دورية، يعني في ناس بتعدي أول بأول وبتتابع وتشوف، فيما حث المواطنين على الاعتماد على المعلومات الموثوقة وتجنب الانسياق وراء الادعاءات غير المثبتة. يعني بيقول لكم يا جماعة محدش يمشي ورا أوهام، محدش يمشي ورا أي كلام يتقال وخلاص، لا لازم تبقى معلومات موثوقة وموثقة وطالعة من مصدر موثوق منه. يعني فيما معناه يعني بيقول محدش يمشي ورا دكتور ضياء العوضي ومحدش يسمع كلامه. فاحنا يا جماعة بنوضح التقرير، مش ملناش رأي في الموضوع. في الأول وفي الآخر اللي عايز ياكل فراخ ياكل، واللي مش عايز ما ياكلش. بس احنا بنتكلم من على لسان المسؤول ان هو اللي بيقول محدش ياخد معلومات من مصدر غير موثوق منه، وعادي كله فراخ ومفيش مشكلة فيها ومفيهاش هرمونات ولا أي حاجة. ماشي، خلينا ايه نصدقه ونخلي بقى ايه، يعني نترك الموضوع بقى للجمهور وللناس هي اللي تقرر. هل بقى تاكل فراخ فعلا ومفيش مشكلة، ولا ما تاكلش فراخ وتقاطع؟ دي حرية شخصية، والحرية الشخصية هنا متروكة ليك انت. عايز تمشي على النظام مفيش مشكلة وطبقه ومفيش مشكلة وجرب وشوف الدنيا ايه. مش عايز تمشي على النظام وعايز تاكل فراخ وبيض مفيش مشكلة برضو، دي حرية ايه متروكة ليك انت، وانت صاحب القرار. ففكر وخد القرار، وربنا يوفق، وربنا يرحم دكتور ضياء العوضي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.